هاي، ازيكم؟ هنتكلم مع بعض النهاردة في حلقتنا عن نسف الكرش والتخلص من دهون البطن والأجناب. في الأول عايزة أقول لكم عن مقولة مهمة جدا. المقولة بتقول: كم الأكل يحدد الوزن، والمسؤول عن حجم البطن هو حجم معدتك. نوع الأكل يحدد الصحة، وعلشان صحتنا تكون في أحسن حال لازم نستبدل الأكلات الضارة بالأكلات الصحية، ونبعد عن الأكل اللي بيرفع مستوى الأنسولين في الجسم. ولو قدرنا نعمل كده هتكون دي أول خطوة في نسف الكرش. ازاي نتخلص من دهون البطن والكرش والأجناب؟ السؤال ده بيشغل بال ناس كتير بيعانوا من تراكم الدهون في هذه المنطقة من الجسم، واحنا في حلقتنا هنتكلم عن بعض الطرق الفعالة في التخلص من دهون البطن والكرش والأجناب بطريقة صحية وآمنة. الأول تعالوا نسأل سؤال مهم جدا: ليه بتتراكم الدهون في البطن والكرش والأجناب؟ الإجابة عن السؤال ده بترجع لعدة أسباب. منها أول حاجة العوامل الوراثية. في أشخاص طبيعة جسمهم بتخزن دهون، والسبب في كده الجينات الوراثية، ودي من العوامل المهمة جدا. تاني حاجة العمر. مع التقدم في العمر بيتباطأ معدل الأيض وحرق السعرات الحرارية، مما يزيد من احتمالية تراكم الدهون. تالت سبب معانا هو التغذية الغير صحية. تناول الأطعمة الغنية بالدهون المهدرجة والسكريات والنشويات يؤدي إلى زيادة الوزن وتراكم الدهون في مختلف أجزاء الجسم، خاصة في منطقة البطن والأجناب. طيب، نعمل إيه علشان ننسف الكرش؟ نمرة 1: نزود البروتينات في الأكل، ونبعد عن النشويات والسكريات، ونزود أكل الخضروات الورقية زي البقدونس، بروكلي، خس، جرجير. نمرة 2: نستخدم في أكلنا الدهون النافعة زي السمنة البلدي، زبدة بلدي، زيت زيتون، زيت جوز هند، ونبعد تماما عن الدهون المهدرجة. نمرة 3: شرب المية بكميات كبيرة من 4 ل8 أكواب في اليوم بيزيد معدل الحرق في الجسم. ونصيحة: كل ما تجوع حاول الأول تشرب مية، وبلاش تاكل بعد المية مباشرة، وننتظر نص ساعة على الأقل وبعدين نبدأ ناكل. وده ليه؟ علشان ما نعملش رغبطة في حمض المعدة. رابع نقطة معانا من أهم الأنظمة للتخلص من الكرش نظام الصيام، سواء نظام الصيام المتقطع أو نظام الصيام الإسلامي. طب ليه الصيام مهم؟ لأن وقت الصيام مفيش أكل بيدخل الجسم، فيبدأ الجسم يحرق من الدهون المخزونة جواه، وبكده بيقل الوزن وبنتخلص من الدهون الضارة جوه الجسم. خامس نقطة معانا نقلل من أكل الفواكه، لأن الفواكه بتحتوي على نسبة عالية من السكريات، ومع تناول الفواكه بتزيد نسبة الأنسولين في الجسم، وبالتالي بيبدأ الجسم يخزن الأكل ويكون دهون جواه. نمرة 6 معانا نكتر من أكل الخضروات الورقية، لأن الخضروات الورقية بتدي إحساس بالشبع وبتزود الحرق في الجسم. وكمان الخضروات الورقية غنية جدا بالمعادن والفيتامينات اللي بتساعد في التخلص من مقاومة الأنسولين. النقطة السابعة معانا وهي التوتر والقلق. التوتر والقلق بيرفع نسبة الأنسولين في الجسم، فبتزيد مقاومة الأنسولين، وبالتالي بيبدأ الجسم يخزن الدهون جواه. كمان التوتر والقلق يؤدي إلى إفراز هرمونات تزيد من شهية الطعام وتحفز الجسم على تخزين الدهون في منطقة البطن. وعلشان نحاول نتخلص من التوتر من القلق ده، نحاول نمارس التأمل والاسترخاء ولو لمدة نص ساعة يوميا. تامن نقطة معانا النوم بشكل سليم. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا ننام بالليل بدري ونصحى الصبح بدري مع بداية النهار، وده بيساعد الجسم على بناء الكتلة العضلية وتظبيط الهرمونات والحرق بشكل سليم. تاسع نقطة معانا وهي خل التفاح العضوي. خل التفاح العضوي صحي جدا لأنه بيحسن من وظائف الكبد وبيحسن من مقاومة الأنسولين، وبالتالي بيساعد الجسم على إنه يحرق بشكل جيد جدا. النقطة العاشرة معانا وهي الفيتامينات، وبالأخص فيتامين ب وفيتامين د، لأنهم مهمين جدا للجسم ومهمين لنزول الوزن، لأن فيتامين ب وفيتامين د بيزيدوا نسبة الحرق في الجسم، وبالتالي بنقلل الدهون الضارة اللي بيخزنها الجسم. وبالنسبة للسيدات، عدم الاستقرار في هرمون الاستروجين يؤدي إلى تراكم الدهون في منطقة البطن.
نقطة مهمة جدا معانا وهي الرياضة. زيادة النشاط اليومي مثل المشي من نص ساعة إلى ساعة يوميا يساعد على التخلص من مشكلة الكرش وتقليل التوتر وتحسين الدورة الدموية في الجسم، وخاصة المشي تحت أشعة الشمس. كمان ممارسة تمارين المقاومة تساعد على بناء وشد عضلات الجسم وحرق الدهون. أيضا الحرص على ممارسة تمارين البطن والأجناب علشان نشد عضلات البطن. نصيحة مهمة جدا، عشان تتخلص من دهون البطن والكرش لازم الصبر، لأن النتائج مش بتكون سريعة. لازم ننتظر من 5 ل6 شهور علشان نلاقي نتيجة ونلاحظ نزول في منطقة الكرش. وفي نهاية حلقتنا عايزة أفكركم ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. سلام. ودلوقتي هنشوف مع بعض التمارين الرياضية اللي ممكن تكون مفيدة لشد عضلات البطن. هنمارس التمرين لمدة 5 دقايق وبعدين نرتاح دقيقة، وبعدين نمارس التمرين اللي بعده لمدة 5 دقايق تانيين وبعدين نرتاح دقيقة بين كل تمرين وتمرين.